أهلا وسهلا ومرحبا بكم متابعي قناة لنستفيد معا في فيديو جديد. 6 نصائح للتعامل مع الزوج المشغول دائما. شريك مشغول دائما وآخر يشعر بالوحدة. أصبح انشغال أحد الطرفين أو كليهما أمرا شائعا لتأمين ضروريات الحياة أو تحقيق الأهداف في العصر الحالي، أو البحث عن فرص أفضل، أو التطلع إلى الترقي لمناصب أعلى. ومع وتيرة الحياة السريعة أصبحت الضحية الأولى هي قوة وجودة العلاقات. وبينما يكون أحد الأطراف مشغولا بعمله، يعاني الطرف الآخر من الوحدة، سواء بالبقاء وحيدا داخل المنزل أو ممارسة أنشطته من دون شريكه، فيختل الركن الأساسي من العلاقات الصحية وهو المشاركة. ملامح العلاقات الغير السعيدة. على الرغم من أن معرفة كيفية تحديد الوقت الذي تسير فيه العلاقة بشكل جيد هو أمر في غاية الأهمية، فإن ما يفوقه في الأهمية هو البحث عن إشارات تدل على أن العلاقة لا تسير على ما يرام. حدد عالما النفس جون ماردخاي غوتمان وروبرت واين ليفينسون 4 جوانب رئيسية للتواصل الغير الفعال بين الأشخاص، والتي يمكن أن تنتج عنها علاقات غير صحية. أولا، النقد. عندما تنتقد شخصا ما فإنك تهاجم تصرفاته وجوهر شخصيته، ويختلف ذلك كثيرا عن تقديم الرأي المفيد أو التعبير عن الشكوى. ثانيا، الازدراء. يتجاوز الازدراء النقد، لأنه يشمل محاولة إظهار تفوقك الأخلاقي على شخص آخر، ويمكن أن يشمل ذلك السخرية منه بقصد التقليل من شأنه وجعله يشعر بالدونية أو عدم الجدارة، وهو شعور سيء جدا إذا كنت تغرسه أو تتلقاه من شخص آخر. ثالثا، الدفاعية. من الطبيعي أن تكون شخصا دفاعيا في بعض الأحيان، خاصة إذا كنت متوترا أو متعبا، لكن ردود الفعل الدفاعية تتمثل في إلقاء اللوم على الشريك، ويخبر ذلك الشريك أنك لا تتحمل مسؤولية أخطائك. رابعا، المماطلة. غالبا ما تكون المماطلة ردا على الازدراء، وهي الطريقة التي يستخدمها الطرف الذي يتعرض للازدراء وتلقى تعليقات ساخرة، فلا يستجيب للشريك ويحاول تجنب المواجهة من خلال الانشغال بشيء آخر أو ترك الحوار. الانشغال يضعف إمكانية تقييم العلاقة جيدا. تشير الباحثة في مجال العلاقات بين الأزواج آليس بويز في مقالها 4 أخطاء يقترفها الأشخاص المشغولون، إلى أنه في الكثير من الأحيان عندما ينفصل الزوجان طالة فترة زواجهم، قد يعترف الشخص المصدوم بسبب الانفصال بعلمه أن الأمور لم تكن مثالية، لكنه لم يكن مدركا بالشكل الكافي مدى تعاسة الطرف الآخر. ينتج ذلك عن رؤية نفقية أو محدودة التي يعززها الانشغال، فقد يكون الفرد شديد التركيز على مواكبة إبع العمل لديه، بحيث يصبح غير واع للإشارات التي يرسلها الشريك بأنه يحتاج إلى بعض الاهتمام والمشاركة. الانشغال الشريك المفاجئ قد يكون جزءا من مشكلة أكبر. بينما تمر كل العلاقات بمراحل يمكن أن يصبح فيها أحد الطرفين مشغولا أو بعيدا عن الطرف الآخر، إلا أنه يجب تمييز نوع الانشغال، هل هو صحي ويمكن التعامل معه بشكل أفضل لإصلاح العلاقة، أم أنه غير صحي وينم عن مشاكل أكثر عمقا قد تؤدي بالعلاقة بأكملها. تقول عالمة النفس والخبيرة العلاقات نيكول ماكنزي في مقابلة مع موقع جلوبال نيوز إن الانشغال قد يكون حقيقيا أحيانا، فقد يغرق الشريك في عمل أو أن يكون بصدد تسليم مشروع له موعد نهائي يستهلك كل وقته، لكن في أحيان أخرى قد يكون ذلك علامة غير صحية على مشكلة في العلاقة. وتضيف إنها طريقة مخادعة للانسحاب من العلاقة، فحين يقضي الشريك ساعات أطول في صالة الألعاب الرياضية أو يخرج مع أصدقائه أكثر من اللازم
أو يقضي وقتا أطول مع أسرته من دونك، فقد يرغب في الانفصال عنك. كما تقول مستشارة العلاقات إيلين هيد: إنه عندما ينشغل الناس في العمل فإنهم يشعرون بالانتماء إلى كل ما ينشغلون به، حيث يمدهم العمل بالشعور بالتقدير الذي افتقدوه في علاقتهم مع شركائهم. 6 نصائح للتعامل مع زوجك المشغول دائما. فيما يلي تقدم كل من هيد وماكانزي بعض النصائح حول كيفية إدارة العلاقات عندما يصبح أحد الشريكين مشغولا للغاية، ما يشعر الطرف الآخر بالتجاهل. أولا، يجب عليك التواصل. تحدث إلى شريكك مباشرة واسأله بالضبط ما الذي يشعله مشغولا جدا، وكيف يمكن لكل منكم تخصيص الوقت لبعضكم البعض. الهدف الآخر من ذلك التواصل هو أن تشعر الطرف الآخر أنك تريد أن تكون جزءا من عالمه على الرغم من مدى انشغاله. ثانيا، لا تلقي اللوم عليه. يؤدي إلقاء اللوم إلى اتخاذ الطرف الآخر موقفا دفاعيا. بدلا عن ذلك، أخبر شريكك بأنك تشعر بالوحدة وأنك تفتقده، وحينها سيكون أكثر تقبلا لمشاعرك ولن ينتهي بكم المطاف بالجدال. ثالثا، تواصل معه بطريقة مختلفة. البقاء على الاتصال هو أمر ضروري في العلاقات الجيدة، لكن للتواصل أشكال مختلفة ولا يقتصر على التواصل وجها لوجه. إذا كان شريكك مشغولا جدا، يمكن التركيز على الاتصال برسائل نصية أو عبر الهاتف. رابعا، عبر عن مشاعرك بصورة أكثر رومانسية. قد يرسل الانشغال الدائم للشريك رسالة أنك غير مرغوب فيه أو يشعرك بالوحدة. في هذه الحالة تنصح ماكانزي أنه على الرغم من صعوبة الأمر إلا أنه يمكن التفكير بشكل مختلف، مثل التخطيط لعشاء رومانسي لكليكما، فهذه أيضا فرصة جيدة للتعبير عن بعض المشكلات في العلاقة. خامسا، قل ما تريده بصراحة. تشير هيد إلى أن الناس يواجهون أحيانا صعوبة في إيصال نوع الدعم الذي يحتاجون إليه بالضبط من شركائهم، وفي حين يقوي الانشغال الشريك عنك الشعور بالانفصال والوحدة، فمن الأفضل كتابة ما تريد قوله وبصراحة. يتطلب ذلك ثقة كبيرة ستشعر بعدها براحة أكبر. سادسا، ابقي نفسك مشغولا واستمتع بمساحتك الشخصية. تنصح ماكانزي باستغلال هذه الفترة في التعرف إلى احتياجاتك وممارسة الأنشطة التي تهمك، مثل ممارسة الهوايات أو الذهاب إلى الصالة الألعاب الرياضية أو التواصل مع الأصدقاء. يضمن ذلك أنك لن تشعر بالسلبية عندما يعود شريكك المشغول إلى المنزل، وبالتالي يمكن تجنب الصراعات التي قد تنشأ نتيجة لذلك الانشغال. أخيرا، تمر جميع العلاقات بأوقات عصيبة لأسباب مختلفة، وقد يكون الانشغال الشريك أمرا مؤلما لك، لكن باتباع هذه النصائح يمكن التأقلم مع ذلك الانشغال ما دام صحيا ولم ينم عن رغبة الشريك في الابتعاد وإقصائك من حياته. وفي تلك الحالة يجب أن يكون التركيز على تحسين علاقتكما واستعادة قوتها. إلى هنا ينتهي هذا الفيديو. أتمنى أن ينال المقطع إعجابكم، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة مع تفعيل خاصية الجرس ليصلكم كل جديدنا. دمتم بأمان الله وحفظه. إلى اللقاء. شكرا لكم.